طب انت ايه مشكلتك كمشجع مغربي يعني؟ وانتوا فاكرين نفسكم عملتوا ايه؟ يا مساء الورد، مساء الفل، مساء السعادة على 100 مليون أهلاوي عايشين على أرض أم الدنيا وأحلى وأجمل الأوطان، مصر العظمى، شاء من شاء وأبى من أبى. تحيا جمهورية مصر العظمى بشعبها بجيشها برئيسها، تحيا مصر رغم أنف كل حاقد وحاسد، تحيا مصر العظمى. طبعا احنا من يوم ماتش الأهلي والترجي في القاهرة وخروج النادي الأهلي من دوري الأبطال ملناش نفس نطلع على الميديا خالص، طبيعتنا كأهلاوية كده للاسف يعني. لكن طبعا بعد مباراه مصر واسبانيا كان شيء طبيعي جدا ان احنا نطلع ونتكلم بعد ما شفنا بعض التصرفات العبثيه من بعض الجمهور المغربي. يعني مثلا على الميديا بشكل عام، سواء على اي منصه، لو انت منزل بوست عن الماتش او بتتكلم عن الماتش تلاقي مشجع مغربي داخل لك وانتوا فاكرين نفسكم عملتوا ايه. طب انت يا عم انت ايه مشكلتك يعني؟ مباراه بين منتخب مصر عظيم القوى الافريقيه على مستوى المنتخبات وكبير القوى الافريقيه مع منتخب اسبانيا بطل العالم. طب انت ايه مشكلتك كمشجع مغربي يعني؟ انت ايه مشكلتك؟ احنا فرحانين بمنتخبنا، ده طبيعي يعني. لكن ليه كل ما هو مصري عامل لك عقده؟ ليه كل ما هو مصري عامل لك مشكله؟ ايه مشكلتك انت؟ انتوا بتتهجموا على القوى المغربيه، احنا ما بنتهجمش على حد على فكره. الشعب المصري عمره ما كان شعب عنصري، انما العنصريه شفناها من بعض الجماهير المغربيه للاحداث اللي حصلت في كاس افريقيا بالمغرب، لردود الافعال اللي احنا شايفينها من بعض الجمهور المغربي على الميديا. انتوا فين والمغرب فين؟ لا انت بص، انت كده عندك مشكله نفسيه. صحيح انت كمنتخب مغربي حققت مركز متقدم في كاس العالم اللي فاتت وفزت بالمركز الرابع، لكن انت ما فزتش ببطوله. انجاز يتحسب لك، وكلنا قلنا شابوه للمنتخب المغربي، كلنا كنا بنشجع المنتخب المغربي كعرب بشكل عام، لحد ما طلع المدير الفني للمنتخب المغربي قال لك نحن لا نمثل احد، نحن نمثل انفسنا. انتوا ايه مشكلتكم مع كل ما هو مصري؟ انت تاريخك في القاره الافريقيه كمنتخب المغرب، اخر بطوله انت كسبتها كانت سنه 1976 ايام ما كانت المنتخبات الافريقيه بتروح على الجمال. انت مالكش تاريخ في افريقيا يعني، انت كمنتخب مالكش وجود. يعني لو اتكلمنا على البطولات انت غير مصنف على مستوى البطولات، بطولات افريقيا. انت كمنتخب مغربي انت غير مصنف. العنصريه شفناها منكم انتوا كجمهور مغربي ساعه سلام الوطن المصري، الفساد كله شفناه وقت ما اعلن الاتحاد الافريقي بكل بجاحه للعالم كله سحب البطوله من منتخب السنغال. تقول لي طب وانت داخلك ايه كمشجع مصري بتتكلم ليه؟ مش طبيعي ان انا اتكلم كمشجع مصري؟ مش بطوله افريقيه؟ طبيعي كل الجماهير الافريقيه داخل القوى الافريقيه هتتكلم عن الموضوع ده. يعني انتوا اللي بقت تصرفاتكم غريبه وعنصريه. يعني مثلا في مباراه مصر واسبانيا بعض الجماهير زامت وقت السلام الوطني المصري، وطلعت بعض الصحف الاسبانيه قالت ده جزء من الجاليه المغربيه اللي كان حاضر الماتش. حتى في مباراه برشلونه برضه بقى في بعض الهتافات العنصريه ضد يمين جمال. يعني معلش في الكلمه، يعني ليه بتعملوا كده وبتشتموا يمين جمال طب ليه؟ طيب ليه؟ عشان يعني يجي يلعب للمنتخب المغربي مثلا؟ على فكره مش ده مش كلامنا احنا، ده كلام بعض وسائل الاعلام الاسبانيه. انتوا اللي بقى عندكم يعني بعض الجمهور المغربي بقى عنده حته التكبر والكبر، مع انت لما تيجي تبص لنفسك انت مالكش تاريخ في افريقيا. يعني على المستوى الانديه يعني معلش ما فيش مقارنه بينك. انا مش هقارنك بالنادي الاهلي طبعا، لان انا لو قارنت الانديه المغربيه بالنادي الاهلي هظلمها. انا هقارنك بنادي الزمالك اللي بقاله اكتر من 20 سنه ما بيفوزش بدوري الابطال، ومع ذلك هو الوصيف بتاع النادي الاهلي في القاره الافريقيه، تاني نادي بعد النادي الاهلي واخد دوري الابطال 5 مرات. انت كقوه مغربيه، انا لو هقارن بينك وبين القوى المصريه على مستوى المنتخب الاول وعلى مستوى الانديه، انا مش شايفه خالص. خليكم في نفسكم وخليكم في منتخبكم. مباراه بين مصر واسبانيا انتوا ايه دخلكم؟ وجعكم قوي ان منتخب مصر عمل مباراه مشرفه ومباراه محترمه وكبيره قدام منتخب اسبانيا بطل العالم؟ تعباكوا قوي، مزعلاكوا قوي. بعدوا عن كل ما هو مصري وبلاش تخشوا معانا في الحته دي، لان احنا كشعب احنا ممكن نضحك عليكم طوب الارض، بجد ممكن نضحك عليكم طوب الارض. حته الكبر اللي جواكم والتكبر، اما كسبتوا البطوله العربيه قعدتوا تتطاولوا على المنتخب السعودي والمنتخب المصري والمنتخب الاردني اللي انتوا كسبتوه بخطا حكم. لو كان التحكيم ما اخطاش كان ممكن يبقى في كلام تاني. وبطوله افريقيا على ارضك ووسط جمهورك وما عرفتش تاخدها، وقت خدتها بحكم الكاف. فخليكم في نفسكم وخليكم في منتخب بلدكم ومالكوش دعوه بالمنتخب المصري، لان مصر دوله عظمى
الشعب المصري شعب عظيم، شعب بهويه امه، يعني ما تدخلوناش في الحته دي لان ممكن تسمعوا كلام يزعلكم. واذا كان في الرياضه المصريه حاجه حلوه اكيد يبقى هو النادي الاهلي، ويبقى النادي الاهلي دائما وابدا فوق الجميع، والحمد لله على نعمه النادي الاهلي. سلام يا اهلاويه.